بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبي الهدى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. حياكم الله وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. اليوم سنتحدث عن قيمة جميلة وقيمة طيبة وقيمة وسلوك اجتماعي، ألا وهو الإصلاح، لكن هذه الجزئية ستكون الإصلاح بين الزوجين. وكثير من الأزواج بسبب الاحتكاك، بيت واحد، نعيش في بيت واحد، الزوجة عاشت في بيئة مختلفة عن بيئة الزوج، حتى لو كانت بنت عمه عاشت في بيئة مختلفة متباينة عن بيئته، لها ثقافتها ولها بيئتها ولها تربيتها ولها علمها ولها أيضا عليها جهلها. فإذا هي عملية التقاء بين أرواح قبل ما تكون بين أجساد. يحدث الخلاف بين الزوجين، من قال ما يحدث الخلاف؟ حتى في بيت النبوة النبي عليه الصلاة والسلام حصل خلاف في بين زوجاته، يحدث خلاف، لكن كيف نعالج الخلاف؟ المشكلة عندنا، أو أنا ما أقول الكل، بعضهم عندنا مشكلة في إدارة الأزمات. من الأزمات هذه الأزمة أو أزمات الحياة الزوجية، كيف ندير الأزمة؟ كيف نستفيد منها؟ كيف نطلع منها سالمين؟ إذا حصل خلاف بين الزوجين، أولا يعني بداية أن تحل داخل إطار الأسرة، يعني مع الزوج، مع الزوجة، مع الأبناء، داخل إطار الأسرة. وإذا كانت الأسرة هنا تعيش داخل أسرة أو عائلة الزوج أو الزوجة، إذن نبدأ بمن حولنا، لأنهم أقرب إلى معرفة حياتنا اليومية. فنعالج القضية. اجلس مع زوجتك وانت اجلس مع زوجك. لماذا المشاكل وعلى طول اشتكي في المحاكم؟ كان في الماضي، طبعا انا اتكلم عن الماضي من خلال القضاة اللي يقولون احنا في الماضي ما ياتينا يعني خلافات وقضايا، قليل، اغلب الخلافات المجرمين واللصوص. الان اصبح اكبر او اكثر قضايا المحاكم هي قضايا الاحوال الشخصية، الزواج والطلاق والخلع وغير ذلك. الخلاف هذا إذا كان الزوج عنده نية أنه يصلح فيما بينه وبين زوجته، وأيضا الطرف الثاني الزوجة، فهنا الله سبحانه وتعالى ماذا يقول؟ فإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. حكم، مو أي واحد، ليس أي واحد، حكم، يكون إنسان حكيم، أب، جد، عم، خال، ابن، يعني رجل حكيم، وليس طائش أو إنسان متهور أو إنسان عصبي أو سريع الغضب، لا، يكون حكيم. وحكما من أهلها إن يريد إصلاحه يوفق الله بينهما. إذا أراد الزوج، الإرادة هو النية، فإذا كان عنده نية الإصلاح وكذلك الزوجة يوفق الله بينهما. لكن لما يكون الزوج ما عنده نية الإصلاح، إنما هو أثار الأزمة والزوبعة علشان يخلع ويطلع من الزواج، أو الزوجة أرادت تخلص من الزوج وتعيش لوحدها، أو إن مثلا تريد أن تتزوج واحد آخر فتعمل زوبعة، ثم بعد هذا لا تريد الإصلاح. لكن لو كان الطرفان أراد الإصلاح يوفق الله بينهما. لا تتدخلوا في مشاكل أبنائكم. يمكن عندهم مشكلة بسيطة هم يعرفون كيف يحلونها، أما إذا دخلت الأم وتدخل الأب وتدخل الأخوة وكل من يتدخل، كيف الله سبحانه وتعالى يحل الخلاف بينهم؟ الله سبحانه وتعالى لما قال لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. الشيطان هو يبعث سراياه كما جاء في الحديث، يضع عرشه على الماء. شوفوا الشيطان يضع عرشه على الماء ثم يبعث سراياه، فيأتي هذا يقول جعلت فلان يعني مثلا يزني، قال لا ما فعلت شيء. هذا جعلته يسرق، قال ما فعلت شيء. هذا جعلته يقتل فلانا، قال هذا ما فعلت شيء. فيأتي واحد من الشياطين ويقول فرقت بين اثنين أو بين زوجين، يقول نعم أنت، فيلتزمه. طيب لماذا فرح هذا الشيطان بالتفريق بين الناس؟ لماذا؟ لأن في الأول لو واحد مثلا اعتدى على شخص وقتله
واحد فيهم راح ياخذ حسنات والثاني سيئات. او اعتدى على شخص وسرق ماله، فواحد راح ياخذ حسنات وواحد ياخذ سيئات. او انه مثلا ضرب شخص معين، فواحد ياخذ حسنات وواحد ياخذ سيئات. الضارب ياخذ السيئات، والمضروب والمظلوم والمعتدى عليه سيأخذ الحسنات، حسنات الثاني. لكن لما يفرق بين اثنين، فهذا يعرض وهذا يعرض، الاثنين راح ياخذون سيئات. الاثنان سيأخذون سيئات، ما في واحد فيهم راح ياخذ حسنات، لأن الله سبحانه وتعالى لا يبيح الخصومة والتشاجر. فإذا أعرضت الزوج وعرض الزوج، الاثنين راح ياخذون سيئات. فإذا عرفتم شلون الشيطان لماذا يفرح باللي يفرق بين الزوجين. وهنا الزوجان، هل مقصود الزوجان هو الزوج والزوجة الأسرة، أم المقصود الزوجان هو الشريكان، أو المقصود الزوجان هم الحبيبان، مثلا واحد يحب أخ في الله، أم الجيران، كله يطلق عليه. فإذا الشقاق بين الزوجين لابد من يكون عندنا مهارة كيف نعالج المشكلة. ولهذا أنا أقول للزوجة قبل ما ترفعين الأمر أهلك، حاولي مع زوجك. تقول ما قدرت، طيب حاولي مع أهل زوجك، لأن أهل زوجك يمونون عليه، يعني يمونون على زوجك أكثر من أهلك. هذا أهلك مو أهله، فربما يتطاول عليهم أو يخطأ في حقهم. فأنت اشتكي أو اشكي الحال لأهل زوجك، هذا ولدهم، وربما يعني يخشون من زيادة المشكلة أو تفاقمها. فإذا ما نفع أهل الزوج الجئي إلى أهلك. إذا ما نفع أهلك، ما نفعوا، ممكن ترجعين إلى المحاكم. لا تستعجلي في قضية إن والله زعلت خلاص أو حق أهلي وكبر المسألة وتعالوا تدخلوا في الموضوع. أقول لكم حاجة مؤلمة حقيقة، كثير منهم من الزوجات، هذا لأن احنا عند مثل مكاتب استشارات وعندنا في المؤتمرات، تعمل مشكلة وتكبر الموضوع وتدخل أهلها وتدخل الناس وتدخل محاكم وقضايا، بعدين تقول والله طلقني، تعالوا رجعوني. احنا دق كذا، واحد اتصل تقول تعال هذا تليفون زوجي، دق عليه خليه يرجعني. رجعت؟ وليش طلقتي؟ تقول الشيطان ضحك علي، الناس صديقات السوء، طلقي كرامتك كذا. فلهذا انتبهوا يا أخوات، هذه حياتكم، حياة خاصة لما يكون عندكم أبناء. علموا أولادكم أدب التعامل بين الزوجين أو فنون إدارة الأزمات الزوجية، حتى إذا كبروا إن شاء الله يكونوا أزواج أسوياء. الخلافات الزوجية في شهر رمضان مرفوضة، ممنوعة. لا تعمل خلاف مع زوجك لأنك صايم، أو أنت كذلك لأنك والله في المطبخ ومتضايقة وما بقى شيء على الإفطار، وتبدين تطلقين الكلمات والسباب والشتائم وتخربين صيامك. فإذا نحن في رمضان نتصالح ولا نتخاصم، خلاص الشياطين مصفدة. فرصة أنك ترجع زوجتك أيها المطلق، ولا أنت الزعلانة، ولا أيها المنفصل ولا المنفصلة، حاولوا تعودون إلى حياتكم الزوجية حتى الله سبحانه وتعالى يبارك لكم. وكذلك الصومون، تصوم أنت وأنت رمضان، ويبارك الله سبحانه وتعالى في حياتكم مع أولادكم، لأن رمضان شهر مبارك، الله سبحانه وتعالى يزيد فيه الحسنات. فإياكم ثم إياكم ثم إياكم التشاجر في شهر رمضان. هذا بالله التوفيق، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.